السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، بودكاست تعليم السياقة. تتم الحلقة السابقة حول الدراجة النارية. هنا غنهضروا على واحد المسألة أساسية، هي السلوكات اللي كيديروها الدراجين، يعني مختلف أنواع الدراجين، سواء في الدراجات العادية ولا الدراجات المتوسطة ولا الدراجات الكبيرة. وهذيك السلوكات هذيك كتكون ناتجة على عدم المعرفة ديالهم مجموعة ديال المسائل، منها قواعد السير، منها العلامات يعني الإشارات اللي كتكون في الأرض، ولا كذلك الإشارات، لأن ملي كنهضروا على دراجة نارية بحجم صغير ما كنهضروش على رخصة سياقة. يعني رخصة السياقة كتبدا في الدراجات النارية اللي كتعدى يعني 125 في سعة المكعب ديالها، يعني الدراجات النارية الكبيرة. أما بالنسبة للدراجات النارية الصغيرة ما كتكونش يعني كيكون شي قانون اللي كيلزمها أنها دير شي دروس في تعليم السياقة ولا شي حاجة، وهكا كتلقى الوعي ديالهم بقانون السير اللي هو ناقص بزاف. هنايا كيخصنا نرجعوا يعني نشوفوا هاد المسألة هادي ونركزوا فيها بشكل كبير. وشكرا، ونتلاقاو في حلقة من الحلقات في تعليم السياقة وإرشاد.